لا بد من إنقاذ الأرض من الفناء. جملة بدأت بها أحداث حلقتنا اليوم، قيلت من أحد العلماء في مجال الكيمياء وهو يعرض مشروعه الجديد على هيئة من كبار الرتب العسكرية في الجيش الأمريكي. تابع العالم قائلا أن جميع الإحصائيات الحرارية للأرض في ارتفاع مستمر، ومستوى الاحتباس الحراري وصل إلى منحنيات بالغة الخطورة بالفعل، حتى أن ثلوج القطبين تذوب أنهارا. وإذا ما استمر ذلك الأمر فستكون الكارثة الكبرى. صمت كل الحاضرين في ضجر شديد، فطبيعتهم العسكرية تأبى ألا تتعامل بلغة الأرقام والحقائق، وغير ذلك فهو والعدم سواء. تابع العالم في حماسة شديدة: إن الأرض حسب جميع الإحصائيات تتعرض لعملية فناء لا قبل للبشر بها، ولن يوقفها أي شيء. الأنهار تجف والأرض تتصحر، وحرائق الغابات تزداد وتيرتها يوما بعد يوم، وكل شيء يدعو للتشاؤم التام. وهنا يأتي دورنا، دور العلم. ظل العسكريون على صمتهم والضجر واضح على ملامحهم، ولم ينبتوا ببنت شفا. ولكن العالم لم يهتم وتابع قائلا: والآن توصلت إلى الحل الذي سيضمن إنقاذ الأرض. وإذا لم نتمكن من إنقاذها فسوف نتمكن على الأقل من تأخير النهاية أو تغييرها تماما عبر تحويل المناخ لصالحنا. الآن أيها السادة، ولأول مرة في تاريخ العلم سنتمكن من التحكم في المناخ لصالحنا ولصالح الأرض، وكل ذلك عبر ابتكار المدهش الكامتريل. هنا فجأة انتبهوا لما قاله، فقد جذبت انتباههم تماما الجملة الأخيرة التي قالها، والتي لم يكن يعلم أن ابتكاره الجديد لن يكون سببا في إنقاذ الأرض، بل في الإسراع بعملية فنائها. كيف كانت تلك نهاية اكتشاف علمي ذات أهداف نبيلة؟ تابع الحلقة حتى النهاية. ولكن قبل أن نبدأ ضع إعجابا بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا، وشكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبابنا المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لطالما كان التقدم العلمي هو كابوس الإنسان الأول، فبالرغم من الرفاهية الشديدة التي توصل إليها الإنسان عبر التقدم العلمي والتكنولوجي، إلا أن مشاكله ازدادت حدة وصعوبة مع الوقت، حتى وصلت إلى منحنيات بالغة الخطورة على المستوى الصحي والاقتصادي. وكالعادة فإن العلم لا قلب له، وقد قرر التدخل لمعالجة أكبر مشكلة تواجه كوكب الأرض، وهي مشكلة الاحتباس الحراري الذي وصل إلى مستويات بالغة الخطورة، أدت إلى تدمير العديد من صور الحياة على كوكب الأرض. إن ارتفاع درجتين فقط في درجة حرارة الكوكب كفيلة بأن تحترق الغابات وتتصحر الأراضي وتجف الأنهار، وانخفاضها يؤدي إلى خلل تام في التوازن البيئي. درجتين فقط قد تكون الفيصل بين الحياة والموت، فما بالك عزيزي المشاهد إن زادت عدة درجات دفعة واحدة؟ وكان الحل هذه المرة عجيبا للغاية: غاز الكامتريل، وهو غاز مبتكر يهدف إلى تغيير المناخ التام في المنطقة التي يطلق بها. مثلا يمكن إنتاج المطر الصناعي في منطقة ما عبر إطلاق خليط مركب يوديد الفضة مع بيركلورات البوتاسيوم، تم إطلاقها في الهواء على ارتفاعات شاهقة لتبدأ معها السحب في أن تكون أثقل من الهواء، وهنا تسقط الأمطار.
إنها فقط وسيلة من الوسائل التي يستطيع الكيميائيون فعلها عبر غاز الكامتريل. كانت الفكرة بالبداية هو إنقاذ مناخ الكوكب عبر فرض حالة من البرودة وإطلاق السحب الاصطناعية على كافة أنحاء الأرض للقضاء على حالة الاحتباس الحراري التي يعاني منها كوكب الأرض. ولكن العسكريون كالمعتاد دسوا أنوفهم في المسألة برمتها، مما أدى إلى تحويل مسارها السلمي المفترض إلى مسار آخر تماما، وهو إطلاق السلاح الأقوى على الإطلاق، والذي سيضمن لهم التفوق التام على جميع دول العالم، ألا وهو تغيير المناخ لتدمير الدول. وبالفعل تم الشروع بمعرفة العلماء الذين ابتكروا غاز الكامتريل، وقد أجروا تجارب كثيرة عبر الطائرات لتغيير المناخ فوق الدول المعادية والقضاء عليها مناخيا. وهذا ليس كل شيء، فقد أعلن عن مشروع بالغ الخطورة يسمى مشروع الدرع، وهو مشروع تولته الولايات المتحدة الأمريكية بنفسها ماديا وفنيا، فقد رصدت تكلفة مبدئية تتخطى 50 مليار دولار سنويا. وهذا المشروع طويل المدى، فقد بدأ منذ العام 2000 وسيصبح منتهيا في العام 2050، وهو مشترك بين الحكومة الأمريكية ومؤسسة هوكس ايروسبيس. وهذا المشروع علنيا يهدف إلى القضاء على الاحتباس الحراري الذي يهدد الكوكب بالفناء، ولكن فعليا هو مشروع عسكري بحت يهدف إلى القضاء على الأعداء عبر تدمير مناخهم وفرض ظروف مناخية قاسية تدمر أعداءها تماما وفي وقت قصير. وقد بدأ هذا المشروع فعليا داخل الولايات المتحدة الأمريكية لتحسين ظروف المناخ بها، حتى اختفت فجأة كل التفاصيل الخاصة بذلك المشروع إلى عام 2003، عندما كشف أحد العلماء العاملين على هذا المشروع الرهيب أنه تحول إلى سلاح إيكولوجي بالغ الخطورة. وقد ازداد زهو العسكريين العاملين على هذا المشروع حتى أنهم لم يستطيعوا أن يتكتموا عن الأمر، فقد أعلن الجنرال إدوارد تيلر الملقب بالوحش المدلل لوزارة الدفاع الأمريكية أن تقنية غاز الكامتريل وصلت إلى مراحل بالغة التقدم، وأنهم الآن بوسعهم عمليا التحكم بمناخ أي بقعة على وجه الأرض، وهو ما التقطته جميع مخابرات الدول على أنه تهديد مباشر لأمنها القومي، وتصريح لنية استخدام هذه الآلية كسلاح فتاك لا يقبل بها البشر. تخيل معي عزيزي المشاهد أن بإمكانهم فرض مناخ مطير طوال العام، أو إطلاق الزلازل والأعاصير على دول ما حتى يتم تدميرها تماما. والأغرب من هذا هو الصمت المريب من جانب الأمم المتحدة رغم الاتفاقية الموقعة في عام 1978 لمنع استخدام تقنيات الهندسة المناخية في أغراض عسكرية، وهو ما يشير وبشدة إلى أن الولايات المتحدة الأمريكية زعيمة العالم الجديد كما تسمي نفسها قد حولت ابتكارا يهدف إلى إنقاذ البشرية إلى سلاح فتاك يستطيع القضاء على أي دولة وإخضاعها ودون إطلاق رصاصة واحدة. وهناك بالفعل ضحايا عديدين لتقنية غاز الكامتريل، فقد حدث في كوريا الشمالية العدو الأول للولايات المتحدة الأمريكية، حيث تم إطلاق الغاز بها وإنشاء حالة من الجفاف التام والتصحر، حتى هجر العديد من سكان المناطق مساكنهم للبحث عن حياة بعيدا عن المناطق التي جفت تماما. وقد توفي جوعا وعطشا ما يقرب من 6.2 مليون شخصا بسبب ذلك السلاح الفتاك، والذي أدى مهمته بكفاءة تامة في عامين فقط، من سنة 2002 إلى عام 2004. وبعد أن كانت كوريا الشمالية تكتفي ذاتيا من محاصيلها، أصبحت تتلقى معاونات من الأرز وقتها،
بسبب الجفاف الذي أتى عليها فجأة ودون دليل واحد أن السبب هو غاز الكامتريل. وقد أطلقته الولايات المتحدة الأمريكية في العراق في حرب بيولوجية شرسة، وقد فضح ذلك الأمر وكالة ناسا الأمريكية التي أعلنت عن إطلاق غاز الكامتريل فوق العراق قبل حرب الخليج بعد تحميله بالسلالة النشيطة من الميكروب المهندس وراثيا لحساب وزارة الدفاع الأمريكية، ودمر أحد أقوى جيوش المنطقة من خلاله، وهو ما كشفته إصابة عدد كبير من الجنود الأمريكان هناك على الرغم من تطعيمهم ضد هذه الميكروبات، وهو ما فضح الأمر برمته. وقد كشف الأمر أيضا طبيب غارت نيكلسون الذي فوجئ بإصابة ابنته بفيروس غريب في فترة تواجدها في العراق هناك، والتي كانت تحقق بإصابة الجنود الأمريكيين بفيروس غريب له أعراض أغرب. والأخطر من ذلك هو ما ذكره العالم البروفيسور غابرييل شاتر الذي تحدث عن مدى الضرر الذي استحدثه غاز الكامتريل الذي استخدمته الولايات المتحدة الأمريكية على نطاق واسع عالميا، وهو ما أدى إلى انتشار الأمراض بشكل مبالغ فيه، حيث أن ذلك الغاز يسبب ضررا بالغا للإنسان مثل ضيق التنفس، الإعياء المزمن، آلام الصداع، عدم حفظ التوازن، أزمة التنفس، التهاب الأنسجة الضامة، ونزيف الأنف. والأخطر من ذلك كله هو أوبئة الإنفلونزا التي انتشرت بشدة نتيجة تحول المناخ، ومنها أدت إلى تحول جيني للفيروسات. وقد نسب أيضا إليه فيروس كورونا الذي قيل بأنه أحدث بسبب إطلاق غاز الكامتريل. وقد قيل بأن غاز الكامتريل هو من أسلحة الجيل الرابع للدمار الشامل التي تستخدمه الدول العظمى الآن في الحروب الخفية، وكل ذلك ذكره العالم كنبوءة على ما نعاني منه الآن، ولكن بالطبع كل ذلك بلا دليل واحد مادي وملموس، ولكن كل المؤشرات تشير إليه وبشدة. فكلنا بلا استثناء لاحظنا التبدل العنيف الذي يحدث في المناخ عالميا، حتى الدول التي كانت تتميز بمناخ معين أصبحت الآن تعيش في مناخ مختلف تماما. وقد أعلن مركز السيطرة على الأمراض في ميريلاند نتائج خطيرة للغاية عن فترة بين عام 1991 إلى عام 2000 أن عدد الوفيات قد زاد بشكل بالغ الخطورة خلال فترة إطلاق تجارب غاز الكامتريل بمعدل 80 مليون نسمة سنويا راحوا ضحية التجارب البشعة التي أجرتها الولايات المتحدة الأمريكية دون تعويضات. وقد ذكرت كل هذه التفاصيل في المجلة الألمانية الفضاء والزمن العدد 127. فما هو رأيك عزيزي المشاهد؟ هل تؤمن بنظرية المؤامرة وأن كل المصائب التي تحدث الآن من واقع توابع إطلاق غاز الكامتريل عالميا، أم أن لك رأي آخر؟ شاركنا به في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات، ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في الوصف تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء.